حجر صحي تعرف جميع الطبيعة. صدق ريان حين قال على أن للحجر الصحي تأثير على الطبيعة، فهذا ما نراه في مجموعة من المرافق في مدينة السمراء. فهذا ما نراه في هذا الفيديو، مجموعة من المرافق تبشر بالخير، تبشر على أننا نحن المسؤولون عن مجموعة من التصرفات اللا أخلاقية تجاه هذه الطبيعة. فعلينا أن نحمد الله سبحانه وتعالى على النعم التي أعطانا، وأن نرفع أيدي التضرع إليه سبحانه وتعالى، لأننا نحن المسؤولون عن هذه التصرفات. وتحياتي لكم، أتمنى أن ينال الفيديو إعجابكم.